النهارده هنتكلم عن منحتي المفضله، منحه الدويتشلاند شتيبنديوم او منحه المانيا. ايه شروطها؟ المعايير اللي بيختاروا على اساسها، الطالب هيستفيد ايه لو اخد المنحه دي، وازاي تجهز نفسك وتعلي فرصك عشان تتقبل في المنحه دي. فركز معايا كده. المفروض يعني لو انت بتتابع القناه بتاعتي او تعرف اي حاجه عن السفر لالمانيا، يعني هتبقى عارف ان انت مطلوب منك حساب بنكي مغلق. الحكومه بتقعد مع بعضها كده كل فتره وتضرب شويه معايير في الخلاط، وفي الاخر تطلع لك برقم. الرقم دوت هو اللي هي شايفاه الطالب محتاجه عشان يصرف على نفسه في الشهر. تمسك الرقم ده تضربه في 12، هيطلع لك مبلغ المفروض تحطه في الحساب البنكي بتاعك كل اول سنه، عشان الحكومه تضمن ان انت معاك فلوس كفايه، فمش هتحتاج ان انت تسرق ولا تشحت عشان تمول دراستك. في ناس بتكلمني وتقول لي اوكي انا معايا فلوس ان انا اعمل حساب بنكي واسافر لالمانيا، بس الناس خايفه ما يبقاش عندها المقدره ان هي تكمل الحساب تاني بعد اول سنه، وخاصة يعني ان اول سنة انت بتبقى عويل ومش هتعرف تشتغل كويس عشان بقى نقص اللغة، قلة خبرة، التصاريح شغل متأخرة، في بلاوي كتير يعني ممكن تحصل، ما يبقاش عندك المقدرة انك تشتغل جزء كبير تعوض بيه المصاريف اللي انت تصرفها على نفسك. ويجي اخر السنة ممكن مكتب الاجانب غالبا يعني هيمشيلك بالحب، بس ممكن ينشف دماغه ويقول لك انا عايزك تكمل الحساب البنكي المغلق بتاعك تاني. قانونا يسمح له بكده، بس انت كطالب اجنبي يعني عندك اوبشنين ممكن تطلع بيهم من المطب ده. اول حاجه ان انت يبقى عندك ضامن مالي، او يعني شخص عايش في المانيا يضمنك. وهنا بقى في شويه ميس اندرستاندينج عن الموضوع ده، الناس فاكره ان هي دي تركايه كده عشان تطلع من الحساب البنكي المغلق، او ان هو يعني ورق او خلاص، وهي مش كده. الضامن المالي ده مسؤول قدام الدوله ان هو يصرف على الشخص اللي هيضمنه لو حصل اي حاجه، ووارد ان انت يحصل لك اي حاجه في السفر وما يبقاش معاك فلوس ان انت تصرف على نفسك. فاي حاجه بقى سكن، اكل، تامينات، مصاريف جامعه، مش عارف ايه، هتبقى مطلوبه من الضامن بتاعك. فانا مستغرب لما يبقى ناس ماليش علاقه بيها قوي او علاقه سطحيه جدا، وبعدين تيجي تقول لي معلش ممكن تيجي تعمل لي ضمان مالي، كان كده اللي هي تستلف مني 100 جنيه او حاجه. الموضوع معقد اكتر من كده بكتير، ويعني مش هتلاقي الضامن المالي ده مرمي على الارض كده او مزروع في الشجره. يعني الموضوع مسؤوليه كبيره، ومحدش هيرضى يعمل لك ضمان مالي غير لو هو يعرفك بقى معرفه شخصيه وكبيره جدا. غالبا لازم يبقى حد من العيله بتاعتك عشان ياخد مخاطره زي دي. فده يسيبنا بقى للحل التاني، وهو المنحه. ده اللي هنتكلم عليه. منحه الدويتشلاند شتيبنديوم اللي هنتكلم عليها النهارده عباره عن 300 يورو شهريا لمده سنه، وممكن تاخدها تاني لو اختاروك السنه اللي بعدها، انت هشد حيلك يعني. 150 يورو بتشيلها الحكومه الالمانيه، و150 يورو بتشيلها شركه خاصه، عشان بقى اما الناس يجي تتخانق مع الشركه الخاصه دي وتقول لهم انتوا وحوش الراس الماليه وبتكسبوا قد كده ومش عارف ايه، لهم بصوا احنا بنرجع للمجتمع تاني اهو، بنفيد الناس ومش عارف ايه، وبرضه هنخصمها من الضرايب اللي هندفعها اخر السنه. ما علينا يعني، المهم هيدفعوا وخلاص. فهي منحه ظريفه جدا. مين بقى اللي يقدر يقدم على المنحه دي؟ هو مفيش غير شرط واحد، وهو ان انت تبقى مقيد في جامعه المانيه حكوميه، بس كده. الماني، اوروبي، اجنبي، بتدرس باتشلرز، ماسترز، بتدرس بالانجليزي، بالالماني، التخصص كل الناس تقدر تقدم. بس طبعا عشان البادجت اعلى من الناس اللي هتقدم، فيبقى في شويه معايير هيختاروا على اساسها احسن ناس، هنتكلم عليها دلوقتي. بس قبلها خلينا نتكلم عن مميزات المنحه دي. انا بقى خدتها هستفاد ايه؟ دلعني بقى كده شويه. اول حاجه طبعا زي ما قلنا هتاخد ال 300 يورو اللي احنا اتكلمنا عليهم دول. والفكره كمان ان ال 300 يورو غير ان هم رقم كويس وما بيتدربش، يعني بينزل لك زي ما هو كده على الحساب البنكي بتاعك من غير ضرايب، فانت ممكن تستخدمه ان انت تجدد الاقامه لنفسك. مكتب الاجانب لازم يقبل الحاجه دي بالقانون، لان هو ده اثبات قدامه ان انت هيخش لك مبلغ كل شهر لمده معينه. فانت تروح لمكتب الاجانب تقول لهم انا اخدت المنحه هيجي لي 300 يورو في الشهر، تمام. غالبا مكتب الاجانب هيقول لك 300 يورو مش كل المبلغ اللي انت محتاجه، بس انت معاك شويه فلوس في الحساب بتاعك، غالبا هيبقى معاك عقد شغل، فالشخص ده الى حد ما مضمون، غالبا مش هيعمل لنا مشاكل، فيجدد لك سنه او اتنين. فدي ميزه كبيره جدا عن ان يبقى معاك عقد شغل، لان عقد الشغل ممكن المكتب الاجنبي يقول لك ايه كويس وكل حاجه الف مبروك، بس انت ممكن تطرد الشهر اللي جاي، ده مش حاجه اكيد ان هي هتكمل معاك لمده سنه، انما ما يقدرش يعمل معاك كده في المنحه. تاني حاجه زي ما قلنا، في نص الفلوس بتشيلها شركه خاصه، فانت بقى تبتدي تعمل علاقات كويسه مع الناس المهمه في الشركه دي، تمام. ممكن مثلا لو عندهم شغل الطلاب يشغلوك معاهم، عندهم تدريب تنزل معاهم، لو هيساعدوك تعمل مشروع التخرج بتاعك عندهم، او لو انت قربت تخلص الدراسه بتاعتك وخلاص هتتخرج ممكن تشتغل معاهم بعد التخرج.
لان الناس دي يعني مستثمره فيك فلوس شويه، فعارفه ان انت شخص متفوق، ان انت عندهم علاقه معاك. وده برضو من الاسباب اللي بيخليهم يدفعوا 150 يورو في الشهر لمده سنه، ان هو يقول لك ماشي ممكن ندفع المبلغ ده وكل حاجه ونحط ايدينا على طالب متفوق هيساعدنا جامد بعد ما يتخرج. و150 يورو بقى بالنسبه لهم ولا حاجه، وبالنسبه للفلوس اللي هم بيدفعوها عشان يجيبوا الناس المتفوقه المهندسين الشاطرين وكده ان هم يشتغلوا عندهم ولا حاجه خالص. فهو وين وين للطرفين. تالت حاجه، المنحه دي موجوده في كل الجامعات الالمانيه يعتبر، فانت مش مضطر ان انت تروح جامعه معينه او ان انت تفكس لجامعه انت نفسك تروحها بس عشان هي مش بتقدم المنحه دي. المنحه دي تقريبا موجوده في كل حته، عشان هي موجوده في كل حته فهي معروفه من الجامعات والشركات. فلما بتحطها في السي في بتاعك دي بتبقى حاجه جامده فشخ، اللي هو ده طالب متفوق ومعروف ان هو خد المنحه دي اللي ما حدش بياخدها غير لو عمل كذا وكذا ومتفوق في دراسته مش عارف ايه. فبتفرق معاك قوي ان انت تاخد وظيفه كويسه، او مثلا لو هتدرس ماسترز او لو هتعمل حاجه بعد الدراسه بتاعتك مثلا فيها القبول بتاعها مش سهل قوي، دكتوراه في مكان متميز، جامعه متميزه، انستيتيوت حلو، الكلام ده كله والشركات التقيله والحاجات دي مش بتقبل اي حد. فلما تحطها في السي في بتاعك بتعمل له بوست كده شويه. فهي منحه ظريفه جدا، وعلى عكس منح كتير هم مش بيطلبوها منك تعمل حاجات كتير بعد ما تاخد المنحه دي. مش هيقول لك بقى روح اعمل كذا اعمل كذا وتلاقي نفسك بتاخد شويه فلوس وبتضيع وقت كتير. فهو كانه شغل ما خدتش منحه ولا حاجه، مطلوبش منك حاجه، انت بتقعد مستكنيس كده والفلوس بتجيلك كل اول شهر على الحساب بتاعك وخلاص. بس بقى عشان المميزات دي كلها بيبقى عليها منافسه زياده شويه. احنا قلنا الشروط تقريبا اي حد ممكن يقدم عليها. طيب الجامعه بقى هتختار على اساس ايه عشان برضو ايه تتجنب الحته بتاعه العنصريه وكده؟ زي ما قلنا اي حد ممكن يقدم عليها، مش لازم يعني الماني وكده. فالجامعه بتحط معايير واضحه هتختار على اساسها. هما بيبقوا معاييرين، اول حاجه التفوق الدراسي بتاعك، تاني حاجه المشاركه الاجتماعيه بقى، انت بتعمل ايه بره الدراسه بتاعتك. ايه اهم من المعيارين دول بتختلف من جامعه لجامعه، بس الجامعه لازم تقول يعني بتقول لك انا هحط مثلا 50% من الاختيار على الحاجه دي و50% هنا. في جامعات تانية زي الجامعه اللي انا كنت فيها قلت لك لا يا معلم حلو المشاركه الاجتماعيه وكل حاجه الف مبروك زود منها، بس احنا اهم حاجه عندنا التفوق الدراسي. 80% من القرار بتاعنا هيبقى التفوق الدراسي و20% على المشاركه الاجتماعيه بتاعتك بس. طيب انا اعمل ايه بقى عشان اجهز نفسي ان انا اخد المنحه دي عشان هتفرق معايا، هتريحني في الفلوس وهتساعدني في حوار التجديد؟ جميل قوي. اول حاجه يعني يستحسن تقدم عليها في شهر 6 بتاع اول سنه، تمام؟ اللي هو هتبقى انت خدت سمستر واحد، هتقدم عليها في شهر 6 اللي هو بيبقى في السمستر الثاني. فانت لما تيجي تقدم عليها هيبص للمعدل بتاعك في سمستر واحد، فسهل انك انت تجتهد قوي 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 في السمستر الاول ده، تحاول تجيب اعلى حاجه في كل المواد، رقم كويس، خاصه كمان ان انت ساعتها ممكن يكون فتره من السمستر اللي هتكون لسه ما بتشتغلش عشان تنقل مدينه لسه جاي مش عارف ايه، فيبقى عندك وقت كويس للدراسه. تذاكر كويس قوي قوي اول سمستر، لان هو الحاجه الوحيده اللي هيخش فيه الموضوع بتاع المعدل الدراسي والتفوق الدراسي بتاعك، اللي هو في جامعات ممكن يوصل ل 80% من القرار. ضبط دنيتك من ناحيه التفوق الدراسي. عايزين بقى ايه نظبط الحته بتاعت المشاركه الاجتماعيه كمان. زي ما احنا قلنا احنا مش عايزين نضيع وقت كتير في موضوع المنحه دي، لان هي في الاول وفي الاخر مش مضمونه، فاحنا مش عايزين نستثمر وقت كتير كان ممكن نحطه في الدراسه او ممكن نحطه في الشغل بتاعنا ونستفيد منه. فحاول تقلب الحاجات اللي انت كنت بتعملها اصلا انت بتعملها في حياتك كده كده ليه حاجه مشاركه اجتماعيه. يعني ايه؟ نفترض مثلا ان انت شخص رياضي بتروح الجيم، تمام؟ وساكن في سكن الجامعه، غالبا سكن الجامعه بيبقى فيه جيم، بس ايه بيبقى محتاجين حد ان هو يظبط الموضوع ده، التسجيل، يتاكد ان الجيم كله تمام مش عارف ايه. فانت ممكن تقول خلاص انا هبقى مسؤول عن الموضوع ده، لانك انت كده كده بتنزل الجيم مثلا كذا مره في الاسبوع، فسهل عليك، انت ما ضيعتش اي وقت زياده، ايه 10 دقائق ربع ساعه في الاسبوع كله تمام. فبالنسبه لك دي حاجه تقول انا بره الدراسه بتاعتي بشارك في الكوميونتي بتاع الطلاب وبساعدهم في ان هم ياخدوا بالهم من الجيم والحاجات اللي ناقصه وان هو يبقى كل حاجه تمام. دي مشاركه اجتماعيه. تاني حاجه مثلا لو انت متدين مثلا سواء مسلم او مسيحي بتشارك في الحاجات اللي زي كده، فتقول ماشي انا بروح في سواء بقى المسجد او الكنيسه وبساعد الناس في تنظيم الايفنتات وكل الكلام ده، تمام؟ ده لو ده اهتمامك وده اهم حاجه عندك وكده كده هتعمله، يبقى انت كده ما ضيعتش وقت. لو انت مثلا عندك حد في عيلتك مثلا كبير شويه، جدك او جدتك او كده، وتضطر ان انت مثلا تساعدهم سواء ماديا او فيزيكلي، يعني بتقدم لهم مساعدات او كده، او اي حد تعرفه يعني بياخد من وقتك بره الجامعه، كده كده هتحط المجهود ده فانت تستخدمه وتقلبه ان هو مشاركه اجتماعيه. والحاجه الكبيره جدا بقى اللي انت ممكن تاخد عليها اقصى كريدت
وهتاخد عليها فلوس وهتفيدك كمان في الكارير بتاعك، هو ان انت تبقى مساعد للدكتور. فانت تحاول على طول ان انت من المواد اللي انت جبت فيها درجات عاليه في السمستر الاول اللي احنا اتكلمنا عليها دي، تروح انت بقى في السمستر الثاني تختار الماده اللي انت جبت فيها اعلى حاجه، وتروح للبروفيسور بتاعك تقول له ايه، انا شخص جامد موت وجبت الدرجه كذا، فعايز اشتغل كمساعد ليك للماده دي السمستر اللي جاي، هو السمستر الثالث. فلو عرفت تجيب الموضوع دوت، هتروح تقول لهم في الابلكيشن بتاعك انا اتفقت مع الدكتور ان انا هبقى مساعد ليه، تمام، وهفيد بقى الطلاب اللي جايه من بعدي، وفي ناس وانا كنت لسه بدرس الطلاب الاكبر مني ساعدوني جامد، فانا عايز ارد الجميل ده واساعد الناس اللي اصغر مني. فلو تلاحظ انت الموضوع وين وين بالنسبه لك، انت مضيعتش وقت كتير، او الوقت والمجهود اللي انت حطيته كده كده كان لازم تستثمروه في الدراسه بتاعتك او في الكارير بتاعك، او لو قلنا حاجه مشاركه اجتماعيه كده كانت تعمله في حياتك، فانت ما ضيعتش حاجه وجت اهلا وسهلا، كسبت 300 يورو، كسبت علاقات مع شركه، خدتها حطيتها في السي في ومستقنية. ما جاتش انت كده كده ما خسرتش حاجه، هتكمل في حياتك، تكمل في دراستك وخلاص. عشان كده انا بحب المنحه دي جدا، انبسطت جدا لما خدتها في تاني سنه في الجامعه بتاعتي، وبرشحها لاغلب الناس ان هي تركز عليها. اعتقد دي كل المعلومات المهمه عن المنحه. كالعاده بقى لو لسه عندك اسئله في الكومنتات بقى وعلى الانستجرام. نشوفكم في الحلقه اللي جايه. كان معاكم محمد جانا، سلام.